कुरान पाक की तिलावत के लिए मैं दावत दूंगा। जनाब इस मदरसे के उस्ताद हैं मोहतरम जनाब कारी हनीफ साहब। कारी हनीफ साहब से गुजारिश करूंगा कि वो कुरान मजीद की तिलावत पेश फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अन्त हिल्लुम बिहाज़ल बलद ووالد وما ولد ووالد وما ولد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين وهديناه النجدين فلقد
اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة وما أدراك ما العقبة ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة صدق الله العظيم.